أول ما كتب الألم كتب الألم الله الله الله. أول ما كتب الألم كتب الألم الله. وكمل السطر بمحمد رسول الله. قال هو حبيبي ومحبوبي، هو خير خلق الله، واللي يصلي على الحبيب النبي يا فرحته يا غناه، واللي هتعمله النهارده بكره امام الكريم تلقاه. أغر عليه للنبوة خاتمون، أغر عليه للنبوة خاتم من الله مشهود، من الله مشهود يلوح ويشهد. الله الله، أشعرت جسمي. وضم الإله وضم الإله اسم النبي لاسمي فذو العرش، إذ قال في الخمس المؤذن أشهد. يا عم ماشي. وضم الإله اسم النبي إلى اسمه، إذ قال في الخمس المؤذن أشهد، وشق له